بدنا وحدة، بدنا السلام، بدنا نضحك، بدنا راحة البال، بدنا جمهور واحد نرقص على إيقاع واحد، بدنا نحقق أحلامنا، بدنا نضل هون، وبدنا نشوفكن بال Forum de Beyrouth ب1 شباط for what is going to be the greatest event ever. كونوا كتار. One night, one place. صوت واحد، رسالة واحدة. One voice, one message, one Lebanon. وهيك بدنا لبنان.